سريع حفظوا الفيديو لأنه رح تبدعوا. أطيب 5 مشروبات موهيتو بالبيت. انسى بعد تشتري مشروبات من الدكان كل يوم لسهراتك، ولا توصي من الكافيه ولا شيء. واحلى شيء انهم بلا سكر. والشغلتين الاساسيات بالموهيتو النعناع والحامض. ولنكهات الموهيتو بتجيبي الفواكه اللي بدك اياها حسب الموهيتو عشو نكهة شو بتحبي. النكهة الاولى حامض. بالكباية بتحطوا كم شريحة من الحامض وكم ورقة نعناع، عسوهن هيك. والله هيك النكهات من النعناع والحامض. هيدي الخطوة بتعملوها بكل الكبايات تاعون الموهيتو، هيدي أساسية. النكهة الأولى رح استعمل ال passion fruit. أوه. شو بتقولوا لها انتو؟ نحن بنقلها passion fruit، إلها أسماء كتير. نفعسن شوي كتير من الثلج أب diet أو مي غازية. نحركهم أول شي. شوية نعناع، وعندي هون مانجو مطحون، شقفة مانجا قشرتها طحنتها. مي الغازية ال diet هون شوي كتير من التلج زي أو 7 Up diet، نعناع. صارت موهيتو المانجو جاهزة. موهيتو الكيوي، قطعة من الكيوي منعصرن. المي الغازية هيك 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 هيك، كتير من التلج. أوه. خلصنا هاي موهيتو الكيوي؟ لا، بدنا نقدمه بأجمل طريقة. من الكيوي هون ده حلوة، شقفة من الكيوي، نعناعات الحلوين هيك. موهيتو الفريز نطحنن هيك معن، مي غازية، منحرك، تلج هنا. ليكو قديش cute. آخر موهيتو معنا لليوم موهيتو البرتقال، كمان شرايح من الحامض، شرايح من البرتقال والنعناع، عصر فيه عصير برتقالة والمي الغازية هيك. هلأ شوفوا الخمس إبداعات: موهيتو الفريز، موهيتو ال passion fruit، المانجو، موهيتو الكيوي، موهيتو البرتقال. شوفوا، وفينا نقول إنه أجمل موهيتو بتعمله بالبيت. خرافية. الله أكبر، إيش هذا الجمال وحياة الله. اكتبوا لي بالتعليقات أي نوع موهيتو أنتو بتحبوا، قولوا شو المشروبات الصيفية اللي بعد بدكم إياها.